عسلامة واضح. أنا أميرة بن سلطان، خبيرة مظهر. بديت بال design graphique وبديت نغمق في العالم نتاع الألوان والعالم نتاع الجمال، ومن غادي قلت عليه je m'élargis pas encore plus، نرجع للعالم الحقيقي نتاعي اللي نحبه من الصغرى اللي هو عالم الموضة. حليت بوتيك نتاع حوايج، لقيت روحي اللي je conseille mes clientes plus que نبيع لهم، معناها قلت pourquoi pas ne pas faire de ça mon travail. المرأة اللي soit elle passe par une mauvaise période، المرأة اللي elle vient de divorcer، المرأة اللي سمنت ولا اللي ضعفت، المرأة اللي تلهيت ياسر بدارها وبخدمتها وكل شيء وما عادش تعرف شنو هو ال style اللي يمشي معاها. Donc tout le monde et même les hommes، معناها c'est pareil. J'ai appris ça ملي حليت عينيا، امي، ماميتي، خالاتي. On est dans une famille معناها اللي مغرومين ياسر برواحهم ومغرومين بال image نتاعهم. بعديك ma mère elle a travaillé زاده pendant un moment autant que conseillère et j'ai appris à faire ça منها. برشا عباد même des gens proches معناها يضحكوا عليا، يقولوا لي معناها أميرة بجدك est-ce que les gens vont accepter معناها que مرأة تلبسهم. انا en fait باش نعاونو باش يحب روحه، باش يحب بدنه. Donc séance الاخرى الاولى تبدا بال psychologie، séance الثانية نشوفوا الالوان اللي يمشيو معاه exactement، séance الثالثة نعمل معاه ال morphologie وال silhouette نتاعو ونعلمو كيفاش يمكيج donc suivant وجهه. Donc c'est beaucoup plus approfondi.